دونك خاوتي لا فيديو هذا راح نكملو زوج لي كيسيون تاع نيميرو تاع ليكزارسيس نيميرو 4. و مي قبل ما ندير يعني محبش نديرها في لا فيديو اللي قبل باش ندير لكم فيهم نفهمكم فيهم شويه برك ومن بعد نروحو نحلو لي كيسيون تاعهم. دونك خاوتي لا densité de flux. Densité de flux هي 1 égale هي G plus T. صح. La densité de flux هي 1 G plus T. صح. كي يقولك تعطيني la densité de flux تاع ال A راح تقول 1A égale GA plus TA. إذا قلت لك تاع ال B أعطيني 1B égale GB plus TB. صح. دونك هذه وشنوها وهذه وشنوها. دونك T هي la densité de flux de transport. هذه densité de flux de transport. و G densité de flux de diffusion. صح. هذه كيف تحسب وهذه كيف تحسب. هذه transport وهذه diffusion. صح. هذه كيف تحسب وهذه كيف تحسب. هذه تحسب T égale concentration E fois la vitesse تاع transport. وهذه G égale la concentration تاع ال E fois la vitesse تاع diffusion. حنا شفنا لا فيديو اللي قبل هذا كيف نحسبوا لا فيتاس كيف نحسبوا لا فيتاس تاع ترونسبور كيف نحسبوا لا فيتاس تاع ديفيزيون. دونك هذه كيف تحسبها وهذه كيف تحسبها. دونك تعوض برك في لا دونسيتي دو فلو. صح. مادام قالك حسبي لا دونسيتي دو فلو دونك هذه تعوضها هنا وهذه تعوضها هنايا. هذا ما كان خاوتي. دونك اذا قال لكم مولر راح تبقى كيما هكذا. واذا قال لكم ماسيك يعني وين كاين سي راح يجي هذيك هكذا وين كاين في راح دير هكذا. هذا ما كان. دونك نروح نجاوبو على لي كيسيون نيميرو. دونك لا كيسيون نيميرو 5 حنا درنا الكور تاعنا. دونك لا كيسيون نيميرو 5 la densité de flux molaire de transport de 1. صح. هنحسبو هنايا تي قالنا مولار معناتها ما راحش نديرو هذيك اسمها. دونك ايغال تي واش يساوينا سي اي فوا لا فيتاس تاع ترونسبور. صح. يساوي سي تاع منو قالنا تاع الان فوا لا فيتاس تاع ترونسبور. لا فيتاس تاع ترونسبور حسبناها من قبل عندنا 0.02. صح. كونسنتراسيون تاع الان ما عندناش عندنا ماسيك دونك نحوسو على كونسنتراسيون تاع الان. دونك كونسنتراسيون تاع الان ايكال هي 1 على في. دونك هادو شو يساوي هي بي ار تي. هنايا بيان سور راح تكون تاع الان هذه حسبناها 0.6 على 0.082 فوا 94. اوكي راح نلقاوها هنايا. ابيبي خاوتي مانيش لا فالور اكزاكت. دونك هذا هو فنحسبو كونسنتراسيون. دونك هذه نضربوها فوا 0.02 راح نلقاو تي تاع الان
هي دونسيتي دو ترونسبور غنلقاوه 0 هاك ابيبري ولا 0 جو سي با. دونك المهم هذا ضربوها في 0 2 اللي تلقاوها ضربوها في 0 2 صح. هذا هو دونسيتي دو فلو مولار دو ترونسبور دو ان. صح. نيميرو 6 راح نحسبو دونسيتي دو فلو ماسيك دو ديفيسيون دو بي. صح. دونسيتي دو فلو ماسيك دو ديفيسيون هو جي كما قلنا في الكور. صح. جي وش يساوي سي اي فوا لا فيتيس ديفيزيون. دونك هنايا قالك ماسيك، هنايا ديفيزيون، هنايا راح نديرو ماسيك وهنا ماسيك. صح. دونك على اليمين راح يدور على البي، دونك هنايا في الإي نديرو بي. صح. لا فهمتي هنايا الوا تاعنا تاع دونسيتي دو فلو ماسيك دو ديفيزيون دو بي. صح. هذه واش راح تساوي؟ يعني كونسنتراسيون ماسيك تاع البي هذه شو تساوي؟ هي في بي ناقص لا فيتاس ماسيك تاع ترونسبور. صح. هذا حسبناه هاوك لا فالور تاعها. دونك نعوض فيها، وهذه لا فالور راح نعوضها ب موان 0.002 تاع البي او عندنا في ليكزارسيس. صح. دونك هذه كونسنتراسيون ماسيك تاع البي ما عندناش، دونك نحسبوها كونسنتراسيون ماسيك تاع البي ايجال هي ان تاع البي على في. دونك هذه واش يساوي؟ هي بي فوا ان على ار تي. صح. هذا تاع البي بيان سور. دونك بي بي جو سي با اذا حسبنا ولا ما حسبناش، واذا ما حسبناش هكذا نحسبو بي بي يساوي قلنا بلي هي ايكغيك تاع البي فوا نضربوه في لا بريسيون توتال، بصح لا بريسيون توتال راح يكون اوتوميك. دونك توتال هذا حسبناه لقينا 1.5 وهذا ايكغيك بي لقينا 0.6. دونك كي نحسبوها ب بي بي راح نعوضوها هنايا، ولا ماس مولر تاع البي هو 44. هذا 44. صح. هذه 0.082 وهذه 294 ولا فالور اللي نلقاوها هنايا مع لافا تاع كونسنتراسيون بيان سور دونك خاوتي نلقاوها 1.6 ابيبري هكذا خاوتي. دونك هذه عوضوها هنا، وهذه نبدو تاع التمرين موان 0.02 موان هذه نبدو هذه لا فالور تاعنا تاع جي بي ماسيك راح نلقاوها مع لافا 0.53.123. هذه هي لا فالور تاعنا. بون خاوتي لي لواضو لازم تحفظوها باسكو نسحقوها في لاسيري نيميرو 3 شابيت نيميرو 3. يعطيكم الصحة.